السلام عليكم بكم في القبه. دخول فيك هكا شو ايمن وليدي. نبدا خوتنا بال ultra. انت ايمن عندنا خوتي 95 ال ultra. هذه سلعه تاع حانوت، هذه سلعه تاع القبه بالخوتي. هذه خوتنا في ال ultra، هذه خوتي ال ultra تبدا هذه كيما دير 44. تبدا من 40 et demi. هذه خوتي تبدا من 40 et demi حتى 46. حتى 46. هذه خوتي هذه 40 et demi، هذه في ال ultra خوتي. هذه خوتي تبدا من 40 et demi حتى 46 خوتي. 40 et demi، 41، 42، 42 et demi، 43، 44 et demi حتى 46 خوتي. هذه في ال premier cri couleur تاعها خوتي ultra. هذه الناس تاع الشيخ خوتي شنو نقولها واحدة خوتي. ها اخوتي خوتي هذه ثاني خوتي ال gris تاعها. الصغار انا مصطالينهم. شحال شابه خوتي gris تاعها هذه. هذيك 13 هذه تشيليه تشيليه هنا خوتي. الخدمة تاعها خوتي. اللي يعرفها بلا ما تهضر. نمشي نشوف معليش. 40000. ليش تجي خوتي؟ تحفة فنية خوتي وحده حتى 44 et demi. عندنا شو هذه؟ 9 و 8 et demi. هذه فيها حبه 9 حبه 8 et demi. هذه في كاديا 95. la classe. السلعة دي تلقاها غير في محل، السلعة دي تلقاها غير في محلات. واش الشيخ هذه كيس مايل فيها les compteurs؟ كيف كيف؟ هذه في الكيس مايل هذه فيها 40 et demi، 41، 42، 42 et demi. الله يبارك. هذه عجبتني، هذه باك نربح. هذه خاطي في الكيس مايل لا. la classe. عطيلو هذه. عندنا في الكورتكس هذه خوتي. هذه خوتي فيها la هذه كاع cuir. هذه كاع cuir، هذه معروفة، هذه مشيتنا ما شاء الله. هذه خوتي من 40 et demi حتى 44. 44 ولا 3 واش فيها؟ quatre ال quatre. حتى 44 خوتي. quatre. عندنا ثاني هذه عطيلو. هذه فيها شي حبات 8 et demi وال neuf. وال neuf. كيف تشوف كسيفات هذه واش فيها؟ ثاني هذه 94. واش فيها هذه؟ huit هذه، huit neuf. huit هذه. هذه فيها huit et demi وال neuf. هذه فيها huit، جوج حبات huit. عندي sept et demi فيها. فيها sept et demi، جوج حبات huit. السيفاس واش فيها les pointures سيفاس هذه؟ شحال هذيك اللي هيكا؟ huit et demi normal. هذه huit et demi خاوتي. هاي هذه تلبس فاهمة huit et demi وال neuf. هذه unisexe. من نفتحها تلبس. ثاني هذه شحال كنت هذه؟ شحال هذه؟ شو عندنا هذه في ال 40 حبة. عندنا ثاني هذه في 39. زيد شوف كاين 39. هذيك شفناها. هذيك فيها série ها. شفنا هذيك. هذه في ال neuf، عطيها لي. في ال neuf. هذه في ال neuf تاع بنات خاوتي. ما شاء الله. هذه خاوتي vrai la تيتشي. ياك دايرة هذه. ياك السلعة اش دايرة. هذه هاد ال moule الحيوان دابا كي يجي ال moule يعوج الحيوان ما ديروهاش. ديرها كارط مال. ال moule عوجها كاع، هذيك كتريفات كاس نحي لها ال moule عوجها كاع. les moules عوجها نحيها ما ديرهالاش كاع. عندنا ثاني هذه. ديرهم كارط عاد. هذه c'est 27 ديك دايرة هذه خوتي. هذه واعرة هذه. خوتنا مرحبا بكم شيخ اجي الشيخ هنا انا في حدا القبة خوتي الرجالة. اصبر بلاصة هذه. عندنا ثاني هذه بلاصة. هذه في البلاصة عليكم السلام. السلام اخو. السلام ورحمة الله. السلام حبيبي مرحبا بكم طيبون لاباس خوتي. خوتي هذيك حبه 40 هذه. ما شاء الله هذه. هذه مرحبا بك العزيز لاباس. وشنو هذه هي؟ عندي سمانه ولا سمانه تدخل تهلا ما كاينش مشكل. عندنا ثاني هذه حبه في ال 39. شنو هذه؟ تهلا فيها oui تهلا فيها. اطرا هذيك شبه اطرا هذيك عطوني قيس حبه. هذه يا خوتي في ال 39. بكم كاع في خوتي مرحبا بكم في القبة. السلام عليكم.